بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى في هذه السورة، سورة الروم، وهي سورة مكية كما سبق، آيات الله تبارك وتعالى في الخلق والحياة والناس وفي السماوات والأرض من عظيم صنعه سبحانه وتعالى الذي لا يشاركه في أحد، ولا يمكن لأحد أن يصنع شيئا من هذا وأن يفعل شيئا من هذا. ومن آياته أن خلقكم، بدأ من قوله: ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. من يخلق هذا الخلق؟ فهذا الخلق، هذه البشرية كلها بأجيالها المتعاقبة جيل بعد جيل من وقتنا هذا إلى أبو البشرية كلهم آدم عليه السلام الذي خلقه الله تبارك وتعالى من تراب هذه الأرض وأسكنه جنته ثم أنزله. ثم خلق الله تبارك وتعالى زوجه له من ضلع من أضلاعه وإسكانها معه وخلقه ليسكن إليها. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ثم خلق هذه السماوات والأرض، قال: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ثم خلق هؤلاء البشر مختلفي الألوان ومختلفي الألسنة آية من آيات الله تبارك وتعالى. ثم ما وضعه لهؤلاء البشر من النوم ليرتاحوا فيه ومن السعي في الحياة ليسعوا، هذا لا يفعله ولا يصنعه إلا الله تبارك وتعالى. وكذلك هذا المطر الذي به حياتهم على الأرض، أنه يبدأ هناك بالبرق، ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا ونزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ثم أخبر بأن من آياته أن يعيد هذا الخلق، ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. إنه الرب الإله المتفرد الذي تفرد بهذا الخلق، فهو كذلك متفرد سبحانه وتعالى بتصريف هذا الخلق وبقهره، وبأنه تحت أمره ومشيئته لا يخرج شيء ولا ذرة من ذرات هذا الوجود عن أمره سبحانه وتعالى. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو المثل الأعلى. ثم ضرب لهم مثل كيف يجعل لله تبارك وتعالى شريكا له من خلقه، والحال أنهم لا يرضون أن يكون عبيدهم وأرقاؤهم شركاء لهم في أموالهم، علما أنهم لم يخلقوهم. أنت لم تخلق عبدك ولم تخلق أمدك، مجرد أنه عبد عندك اشتريته بمال وضعته ظروفه وهو إنسان مثلك. قد يكون العبد أذكى أكثر ذكاء وقدرة من سيده، لكن ظروفه التي
هي وضعت هذا، أنت لا تقبل بأن يكون هذا العبد اللي هو المشارك لك في الإنسانية مثلك مثله، خلقك خلقه، وربما كان أوفر منك حظا من علم ومن عقل ومن إرادة ومن قدرة، لكن وضعته ظروفه ليكون عبدا لك، ومع هذا لا ترضى أن يكون شريكا لك في مالك، وتأنف أشد الأنف من هذا. فكيف ترضى هذا لإلهك وربك ومولاك سبحانه وتعالى؟ كيف ترضى لله تبارك وتعالى أن يكون من خلقه الذين خلقهم أن يكونوا أنداد لله تبارك وتعالى، وأن يتصرفوا يعني في ملك الله تبارك وتعالى كالله، وأن يكونوا شركاء لله تبارك وتعالى في العبادة؟ وأنت أيها المشرك الكافر لا ترضى أن يكون عبدك الذي اشتريته أن يكون ندا لك وشريكا لك ويتصرف في مالك وأنه إذا اشترك كان في شركة تخافه كما تخاف الحر، ما ترضى هذا، فكيف ترضاه لله تبارك وتعالى؟ والحال أنه كان يجب أن ينسب المثل لله، المثل الأعلى سبحانه وتعالى، لا يمكن أن يكون هناك صفة مدح في المخلوق الله لا تصف بها سبحانه وتعالى. كيف يكون يمدح المخلوق بالقوة أو بالملك أو بالسمع أو بالبصر أو بأي صفة من صفات يعني الكمال، والله تبارك وتعالى لا تصف بذلك، بل الله له المثل الأعلى سبحانه وتعالى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. لما بين سبحانه وتعالى فساد قياس، يعني ما عند الكافر من قياس ولا عنده من أمر، وينسب لله تبارك وتعالى من صفات النقص ما لا يرضاه هو لنفسه، يعني هو لا يرضى لنفسه صفة هذه النقص يرضاها لله تبارك وتعالى. فمثل هذا أنه لا يرضى أن يكون عبده شريكه، كذلك لا يرضى أن يكون مما يرزق بنات، ما يرضى البنات لنفسه، ومع هذا ينسبونه لله تبارك وتعالى ويقولون الله تبارك وتعالى جعل ملائكته بنات. كيف هذا؟ أنت لا ترضى أن ترزق بالبنات، وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به يمسكه على هون أم يدسه في التراب، ومع هذا يرضى لله وينسب لله تبارك وتعالى ما يأنف هو نفسه أن يكون هذه له وصفة له، فيجعل الملائكة بنات الله تبارك وتعالى. ساء ما يحكمون. قال جل وعلا: بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم. لكن المصيبة الكافر وهذه أنه فقط يتبع هواه بغير علم، وهواه هذا يخلق له ويبني له عقائد من الباطل والزيف، ولا تثبت هذه العقائد عند أي نظر وأي برهان، لكن بالهوى خلص. بالهوى ظن أن الله تبارك وتعالى لما خلق الملائكة خلقهم بنات، فقال الملائكة بنات، الله تزوج ذكر بنات، بمجرد الهوى وبمجرد الظن يتبع هذا ويجعله حقيقة وكذا. وبعد بنات هم يشارك الله تبارك وتعالى، إذا عبدناهم هم يرفعون شكاتنا ويرفعون يعني سؤالنا الله تبارك وتعالى، والله يستجيب لهم. إذن تكون يعبد ويمشي. سار على هذا الأمر وهو عبارة عن ظنون كاذبة اتبعها بهواه وسار فيه. وعلى هذا الأمر الشرك كله على هذا النحو ظنون كاذبة واتباع للهوى، اتباع للهوى. فالذين عبدوا عيسى، الذين عبدوا الشمس، عبدوا القمر، عبدوا النجوم، عبدوا الكواكب، عبدوا هذه المخلوقات، إنما زينت لهم أهواءهم هذه، ليست هذه آلهة في الحقيقة، وإنما بتزيين يعني الشيطان لهم وبتزيين الأهواء لهم واتبعوا. بل اتبع الذين ظلموا، وضعوا الأمور في غير محلها، أهواءهم بغير علم. أهواءهم ما تهواه أنفسهم ما تحبه، وسمي اتباع الإنسان لما يحب ويشتهي دون نظر ودون عقل سمي هوى، لأنه يهوي بصاحبه ويسخط صاحبه. أهواءهم بغير علم. قال جل وعلا: فمن يهدي من أضل الله. هؤلاء لا هداية لهم. من يستطيع أن يهدي هؤلاء الضلال العميان الذين أعماهم الله تبارك وتعالى وأضلهم الله عقوبة لهم عندما تركوا الحق الواضح البين واتبعوا الهوى، وهذه عند ذلك طمس الله بصيرا، فالله أضلهم لما زاغوا عن طريق الحق وتركوا طريق الحق بعد ما عرفوا وبين لهم، ولكنهم آثروا اتباع أهوائهم، قالوا هذا آبائنا وأجدادنا وهذا كنا عليها وهذا أمر سرنا عليه. فلما اتبعوا أهواءهم بغير علم عند ذلك عاقبهم الله تبارك وتعالى فطمس
على بصائرهم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. فمن يهدي من أضل الله، يعني من أضله الله، من يستطيع أن يهديه؟ الله إذا أراد سبحانه وتعالى، وإذا أضل عبد، هل يستطيع أحد أن يكشف قناع قلب هذا الذي أضله الله تبارك وتعالى وأن يفتح قلبه للهدى وقد قفل الله قلبه؟ لا يستحيل. قال جل وعلا وما لهم من ناصرين، فليس لهم هدى، لن يهديهم أحد ما دام الله تبارك وتعالى أراد إضلالهم، وليس لهم من ناصرين، ليس لهم من أحد ينصرهم من دون الله تبارك وتعالى. ومن هذا؟ من هذا الذي سينصرهم من دون الله؟ يقوم يخرجهم من عقوبته، يفديهم من النار، لا ناصر لهم، لا ناصر لهم مع الله تبارك وتعالى. فالله خاذلهم، ولا شك أنه كل من أراد أن ينصرهم فهو مخذول. وما لهم من ناصرين. ما دام الأمر على هذا النحو، إذن ما دام الأمر أمر الكافر على هذا النحو، أنه لا عقل له ولا فهم له، وأنه ينسب إلى ربه ما لا يرضى هو أن ينسبه لنفسه، وأنه متبع لهواه، وأن الله أضله على هذا النحو، وأنه لا ناصر له، إذن فعليك أيها المؤمن بقى أن تتوجه إلى الطريق الصحيح. فأقم وجهك للدين حنيفا، أمر من الله تبارك وتعالى لرسوله، وهذا أمر لكل المؤمنين. فأقم وجهك للدين حنيفا. أقم وجهك، الإقامة الاستقامة، يعني اجعل وجهك قائما للدين حنيفا، بعيدا عن كل طرق هذه الشرك. الشرك طرق كثيرة منحرفة معوجة، مل عن كل هذه الطرق إلى صلاة الرب تبارك وتعالى. فأقم وجهك، وإذا أقام الإنسان وجهه خلاص يؤسي هذا معنى السير، لأن الذي يريد أن يسير في طريق أول ما يوجه شيء منه يوجه وجهه في هذا الطريق، خلاص ثم يتجه فيه. فأقم وجهك للدين، دين الله، للدين، هذا هو الدين، هذا هو الدين الحق، للدين حنيفا مائلا عن كل دين، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فطرة الله التي فطر الناس عليها. الخلق، الله تبارك وتعالى خلق الخلق هكذا، خلق الخلق لا إله لهم إلا هو سبحانه وتعالى، لأنه هو الخالق وحده، هو الخالق وحده، وكل هذه الخلائق تصمد إلى الله تبارك وتعالى. الله هو الصمد، كل مخلوقاته تصمد إليه، ما في هناك يعني موجود تصمد إليه يصمد إليه شيء من هذه الخلائق، بل كل الخلائق تصمد إلى الله تبارك وتعالى، كلها صامد إلى الله، لأن في كل نظر وفي كل اعتبار الخالق لهذه المنظومة العظيمة من الخلق خالقها واحد، لأنها منظومة منظمة موجودة وجود واحد مرتبط كل جزء منها بالآخر، أمر محكم في غاية الإحكام، وكل كأنها آلة بتروس وبنظام واحد، نظام واحد يجمعها كلها. فالله تبارك وتعالى خلق الخلق على هذا النحو، أنه خلق واحد كل منهم محتاج إلى الآخر، ودليل كله على أن خالقه إله واحد سبحانه وتعالى لا إله إلا هو. هذه الأحكام. فهذه أقم وجهك للدين حنيفا، الدين الله تبارك وتعالى، فطرة الله التي فطر الناس عليها. هذه فطرة الله، أن الخلق كلهم شاخصون ومتجهون إلى أن ثمة إله واحد هو الذي خلقهم سبحانه وتعالى، وهو الذي يصمدون إليه. هذه الفطرة تتغير في الإنسان الكافر بالتعليم الباطل، عندما يأتيه التعليم الباطل والتزييف من صغره يقوم يخرج عن هذا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فالتنصير والتهويد والتمجيس بالمجوسية يبدأ من الصغر، لأن من الصغر لما يجي النصراني يعلق الصليب على ابنه ويرسم أمام الصليب، وعندما يأكل يرسم أمام الصليب،
فيعلمه النصراني من الصغر، يلويه عن ويبعده عن الفطرة. وكذلك اليهودي عندما يبدأ يغذيه باليهودية من صغره، مع أول شربه للحليب يغذيه باليهودية ويبثه فيه، فيصرفه عن فطرة الله تبارك وتعالى التي فطر الله تبارك وتعالى الناس عليها، وهي أن يشهدوا لربهم سبحانه وتعالى بالوحدانية، وأنه الإله الواحد الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. فهذه فطرة الله فطر الله الناس عليها، لكن إخراجهم عن هذه الفطرة إنما هو بالتعليم الباطل، بالتعليم الكاذب، هذا الذي يصرفهم ويخرجهم عنها. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، هذا خلق الله تبارك وتعالى الأول مستمر كما هو. التبديل والتغيير إنما يكون بالتنصير والتمجيس والتهويد بعد ذلك، لكن الخلق الأساس على التوحيد، كما قال صلوات الله والسلام عليه: كل مولود يولد على الفطرة، فالولادة على الفطرة، ويجي التهويد بعد ذلك، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وقال صلى الله عليه وسلم: يعني كل مولود يولد، يعني الفطرة، يعني كما تنتج البهيمة جمعاء ليس فيها من جدعاء. البهيمة عندما تنتج كاملة الأطراف. شوف هالإنسان ينزل البهيمة من بطن أمها، ولد الناقة عندما ينزل كامل، ما في شيء، لا في أذن مقطوعة، ولا في خشم فيه ديت، ولا فيه وسم، ولا في شيء. وكذلك البقرة وكذلك العنز عندما تنزل كاملة ديت، ليس فيها من جدعة، ما فيها تجديع. ولكن التجديع هذا والتشويه إنما يأتي بعد ذلك. فكل إنسان يولد على الفطرة مثل هذا، مثل الخلق الأول كامل في كل شيء. لو خلي بينه وبين يعني فطرته لاختار الرب تبارك وتعالى ولاهتدى إلى الله الخالق الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. ولكن يأتي التجديع ويأتي التشويه بعد ذلك. لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، هذا هو الدين القيم، هذا هو الدين القويم، أنه لا إله للعالمين إلا الله سبحانه وتعالى، ولا رب لهم سواه سبحانه وتعالى، وأن صراطه هو الصراط المستقيم وحده، وأن كل صراط غير صراط الله تبارك وتعالى فباطل. فهذا هو الدين القيم، الدين القويم المستقيم الذي لا عوج فيه. قال جل وعلا: ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولكن أكثر الناس لا يعلمون هذه الحقيقة. وانطلق كل منهم في طريق من طرق الضلال وتركوا الصراط المستقيم، صراط الرسل. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ثم قال جل وعلا: منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. فأقم وجهك للدين حنيفة. ثم قال جل وعلا: منيبين إليه، يعني كونوا منيبين إليه. منيبين الإنابة، الرجوع، يعني راجعين إليه في كل شؤونكم وأحوالكم، كل مرجعكم الله تبارك وتعالى، استمدادا لشرعه، تنفيذا لأمره، تصديقا لخبره، صبرا على قضائه وقدره. هذه الإنابة إلى الله. الإنابة إلى الله هي الرجوع إليه، الرجوع إليه في كل شيء. ترجع إليه في الحكم، فالحكم منه سبحانه، ترجع إليه في التشريع، ترجع إليه سبحانه وتعالى. الإنابة إليه في يعني التصديق، أن خبره هو الصدق سبحانه وتعالى، تصدق خبره، تنفذ أمره سبحانه وتعالى. منيبين إليه في كل شؤونكم، واتقوه، خافوا الله تبارك وتعالى، وذلك أن الله تبارك وتعالى يعاقب ويؤاخذ بالذنب، بل هو شديد العقاب، بل لا أحد يعاقب كما يعاقب هو. ما في أحد يعاقب يعني من يريد عقوبته كما يعاقب الرب تبارك وتعالى أعداءه. فيومئذ لا يوثق وثاقه أحد ولا يعذب عذابه. ما أحد يعذب كعذاب الله، ولا يوثق أحد كما يوثق الله عز وجل. مهما وجد من المخلوق من يعذب مخلوقا مثله، ماذا يصنع له؟ يجيب له قيد من الحديد من الصلب، القيد هذا يحميه
بهذه النار بسلسلة 2 3 20 متر يقيده فيها. أين هذا من قيود، يعني من قيد الآخرة ومن أغلالها؟ غل الآخرة لو وضعت الحلقة منه على جبل لدكت من شدة حرها وصهرته من حرها ونارها. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. ذرعها طولها 70 ذراع، قيل بذراع الملك، فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. هذا أمر عظيم. فهذه لا أحد يقيد أعداءه ويسلسلهم كما يقيد الله تبارك وتعالى أعداءه ويسلسلهم، وكذلك لا أحد يعذب أعداءه كما يعذب الله تبارك وتعالى. قال واتقوه، خافوا، يؤاخذ بالذنب وإن كان الذنب صغير عندك لكن وهو قد يكون كبيرا عند الله تبارك وتعالى، وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. فهو الذي يقدر يعني هذا الذنب صغره أو كبره وعقوبته والعقوبة عليه كم تكون وكيف تكون. فاتقوه، خافوه سبحانه وتعالى. احذروا أن تعصوا أمره جل وعلا منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة. أشرف ما أمر الله تبارك وتعالى به عباده الصلاة، وذلك أنها هي تعظيم الله، هي الأعمال والأقوال التي يعني شرعها الله تبارك وتعالى لتعظيمه وذكره سبحانه وتعالى، لما فيها من الأقوال القويمة والأفعال العظيمة التي تدل على عبودية العبد نحو إلهه وخالقه ومولاه، من قيامه قائما بين يديه قيام الذليل الخاشع، وركوعه ركوع العبد الذليل، وسجوده فيضع أشرف يعني مواضعه في الأرض بين يدي الله تبارك وتعالى، أشرف ما في الإنسان وأعلاها جبهته وأنفه فيضعها في الأرض خضوعا لإلهه ومولاه سبحانه وتعالى. فالصلاة بما فيها من الأقوال والأعمال العظيمة التي تدل على عبودية العبد وخضوعه وذله وإنابته وتذلله لربه سبحانه وتعالى، هذه أشرف الأعمال. وأقيموا الصلاة، وأقيموها يعني خلوها على الوجه المستقيم، ولا تكونوا من المشركين، لا تكونوا من هؤلاء المشركين الذين اتخذوا لهم إلها مع الله تبارك وتعالى أو إلها غير الله جل وعلا، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. مشركين ألوان وضروب ما تنتهي. الشرك ليس له حد، ما له حد يعني ينتهي إليه. فكل قوم من أهل الشرك اتخذوا لهم إله غير إله الآخر. فهذا الذي أخذ عيسى إلها، وهذا الذي أخذ الملائكة، وهذا أخذ الشمس، وهذا أخذ القمر، وهذا أخذ النجوم، وهذا أخذ شجرة، وهذا أخذ حجر، وهذا أخذ بوذا وصنم وضعه ونصبه، وهذا أخذ كونفوشيوس، وهذا أخذ الكذا، وهذا أخذ الملك، وهذا أخذ الطاغوت. ومن الناس من تتخذ ما تتخذ. هذا الشرك تهاويل وألوان لا حد لها. فقد عبد كل حتى الحيوانات الحقيرة والنجسة عبدت من دون الله كالقرود والفئران والحيات وغيرها من يعني أمور كلها ضرر وخبث، ومع ذلك عبدت من دون الله وجعلت إله يعبد، يعني يطلب منه الرحمة، يطلب منه الخير، ويتقى به الشر. والحال أنه ليس في الوجود كله من يملك لنفسه نفعا ولا ضرا دون الله تبارك وتعالى، ولا يملك لعابده نفع ولا ضر. لا عيسى ولا من هو أشرف من عيسى ولا أقل منه يملك لعابده نفع ولا ضر، ما يملك نفع ولا ضر لهم. ومع ذلك اتخذوهم آلهة يعبدونهم من دون الله تبارك وتعالى. من الذين فرقوا دينهم، هؤلاء المشركين، وكانوا شيعا، أحزاب وجماعات مختلفة، كل حزب بما لديهم فرحون. كل حزب، كل جماعة مجتمعة من هؤلاء المشركين حول صنمها وحول إلهها فرحة به، تفرح بهذا، وترى أنها هم الأمة المهتدية والذين على صواب، وقد تحتقر غيرهم وتنظر إلى غيرهم من هذا، كما كان المشركون
يعني من العرب يقولون للنبي صلوات الله وسلامه عليه مفتخرين بأنهم يعبدون الملائكة، يقولون نحن نعبد الملائكة، الملائكة بنات الله. وأما النصارى فإنما يعبدون بشر، يعبدون عيسى ويقولون عنه ابن الله، ويقول آلهتنا خير أم هو؟ آلهتنا التي نعبدها وهم الملائكة خير أم هو أم عيسى ابن مريم الذي يعبده من يعبده من النصارى؟ قال جل وعلا ما ضربوه لك إلا جدل بل هم قوم خصمون. النبي جاي يفاضل لهم بين إله من الخلق وإله، إنما جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم يدعوهم إلى الله خالق الخلق سبحانه وتعالى مدبر الأمر وحده سبحانه وتعالى، ولم يكن يأتي ليفضل لهم بين شرك وشرك، فالشرك كله من باب واحد. فمن عبد عيسى ومن عبد صنم ومن عبد اللات والعزى فكل هؤلاء مشركون، لا فرق في هذه العبادة بين إله وإله، لأنه لا إله إلا الله. الإله على الحقيقة إنما هو الله تبارك وتعالى، وكل ما يعبد من دونه فعبادته باطلة. فالله هنا هدى المسلمين ووجههم إلى أن يعبدوا الإله الواحد الذي لا إله إلا هو، ويتركوا هؤلاء يعني الأخباث الأنجاس من أهل الشرك الذين تحزبت كل جماعة منهم نحو إله يعبدونه وكل منهم فرح بما هو عليه من الدين. قال جل وعلا آيات عظيمة جدا هذا في توجيه الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين: فأقم وجهك للدين، دين الحقيقي حنيفة، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، هذا الدين القويم على الحقيقة، ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه. يعني أقم وجهك إلى الدين وأنتم منيبين إليه، منيبين إلى الله راجعين إليه في كل أموركم، واتقوه خافوه، وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وفي هذا كذلك توجيه للمسلمين ألا يختلفوا، فإن إلههم سبحانه وتعالى واحد ودينهم واحد وصراطهم واحد، وألا يختلفوا ولا يكونوا مثل هؤلاء المشركين المختلفين في أديانهم وفي طرقهم. ثم قال جل وعلا: وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. هنا فاصل جديد لبيان فساد هؤلاء المشركين، وأنهم لا يستقيمون على حال، وأنهم قد يعودون إلى الله تبارك وتعالى وقت الشدة، ولكن وقت الرخاء يرجعون إلى شركهم مرة ثانية. فيا سخف يعني عقولهم، ويا يعني عمى أبصارهم. وإذا مس الناس ضر، ناس هؤلاء المشركين دعوا ربهم منيبين إليه. إذا مسهم مجرد المسيس أن يصلهم هذا الضر بمرض ولا بقحط ولا بآفة من الآفات، أي ضرر يأتيهم، دعوا ربهم الذي هو ربهم سبحانه وتعالى، رب السماوات والأرض، منيبين إليه راجعين إليه. ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ثم إذا أن الله تبارك وتعالى كشف هذه الضر وأذاقهم رحمة من عنده سبحانه وتعالى بذهاب الضر وباستبدال ضرهم إلى رحمة، إذا فريق منهم بربهم يشركون. إذا فريق، إذا على طول مباشرة جماعة منهم بربهم يشركون بالله تبارك وتعالى، يعودون إلى شركهم مرة ثانية، أو ينسبون ما رفعه الله تبارك وتعالى عنهم من الضر وما أبدلهم به من الخير ينسبونه لغير الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. يعني أنهم فعلوا هذا ليكفروا، لام العاقبة، أن هذا الفعل فعل كفر، فعاقبة هذا الفعل أنهم كفروا بنعمة الله تبارك وتعالى الذي دعوه وكشف عنهم هذا الضر، ولكنهم نسبوا هذا الكشف وهذه الرحمة لغيره. ليكفروا بما آتيناهم أي من الرحمة ومن استبدال ضرهم بخير. قال جل وعلا: فتمتعوا. هذا أمر للإهانة، أمر للإهانة. فتمتعوا أي أيها الكفار المعاندون فسوف تعلمون. تهديد، فسوف تعلمون يهددهم الله تبارك وتعالى، تعلمون عاقبة كفركم هذا وشرككم ولجوئكم إلى الله تبارك وتعالى في وقت الشدة، ثم نكولكم بعد ذلك إلى الشرك ونسبة ما يأتيكم من الخير إلى غيره سبحانه وتعالى. فسوف تعلمون.
نقف هنا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.